Today we congratulate the new winner of the Music Award. وبالتأكيد كلنا ننسى شريط الأخير اللي حقق مبيعات كسرت الدنيا. فوزي على دليل الدقي. اللواء والمنيرة الناس ولا ليها سيرة غير فوزي العندليب هتروح تسأل في المانيال هتلاقي السمعة أنيل أكتر مما تتخيل بنا فوزي العندليب على كبر أحمد سعيد روح اسأل من بعيد الناس بتقول وتعيد في فوزي العندليب طب محي الدين أبو العز اسأل عني تفضل فز والجيزة بحالة هتعز فوزي العندليب جمهوري أنا بحبك يا هاوي الفرفة عبي وعبك يا هاوي يكون عايز منافسة بنافس Thank you. I love you. I love you. Thank you, everybody. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فين؟ أنت في البسينة يا عندليب. التوك توك وقع بينا ووصلين في الطين وعمال تقول لي ثانك يو ثانك يو. يا لهوي يا شكر على الحلم اللي أنا كنت فيه. وحياة أبوك رجع التوك توك خلينا أرجع تاني. ما طلع عم فوزي على الفرح ناس مستنية. حاضر بس على شرط. على شرط. آه. اللي حصل ده لو وصل حرف لعمرو دياب هقطع رقبيكم. ماشي يا عندليب. ماشي عندليب. يلا يلا بينا. رجلي تقيلة مش عارف أطلع. يا عم الف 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 ايه انا قصرت انا قصرت معلش شد شد ايه المستوى الحقير الزباله ده انا لا يمكن اغني في المستوى الحقير ده اخوات العروسه نجم امال هتغني فين يا ياض في المكان اللي معاليك تامر بيه بس استأذنك اي مكان من الداري بس اغير هدومي عشان اطلع من مصر تغير هنا انا اساسا بغير هنا انا باجي كل يوم اغير هنا دي شي شكل الهوى يحييكم واتمنى لكم سهرة سعيدة مع نجم فرحنا الليلة مع شموخ الاحساس مع تدفق المسؤولية مع انتصار المبادئ مع الاسف معكم عندليب الدقي فوزي أظن إن الذوق من أقل التقدير إن لما الفنان يطلع على المسرح تحييه وتسقفوا له ولذلك أنا بنسحب من الفرح ده بنسحب منين يو؟ أنت بتطلع لي من أنهي داهية أنت؟ يلا قبل ما أغني لازم أقدم الفرقة اللي تعبت معايا بقالها 7 شهور وعانت معاناة فظيعة عشان أوصل للبدلة والباروكة واللعلطة اللي أنا فيها ديت أقدم أخويا عازف الكمان الأول اللي مفروض عليا في الفرقة عشان الكمانجة بتاعته الأستاذ محمود محمود صاحب أجزخانة محمود محمود في كوبري الخشب في بلاد دكرور وهقدم عازف الأكورديون الأول الأستاذ شعر السدر حسين وأخيرا وليس بآخرا عازفة البونجز الأولى أختي وحبيبتي وبنت منطقتي أم مجدي بقيت الفرقة وطين محدش ليه جمايل عليا ولا واحد من دول جاهزين قولي أحبك كي تدوم وسامتي بدون حبك لن أكون وسيمة لا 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 وسامتي بغير حبك لن أكون وسيمة لا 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 لا
عند امي، عند امي يقول لها في عريس قابض عليه. اكري فكري جراش يا اكري، انت واخد مني 35 جنيه عشان تجيبني مواتر بواسطه الفرح؟ طب اعمل لك ايه؟ مش انت اللي قلت لي ستار خاص جايبين فرح ب 35 جنيه؟ دي فرح محفنه يا بايره. سوري يا مصر، هطير انا بقى، هولع في الموهبه اللي مش مفهومه. شكرا يا كل ودن سمعتني وش مأذت، شكرا يا كل كف نزل على قفايا وقال لي صوتك معفن. افرح يا مطربين مصر، افرح يا عمرو العندليب يولع، افرح يا اصاله، افرح يا سمير يا رباعي، افرحوا. هاتي الكبريت ياما، هاتي الكبريت يا واد. بطل بقى، بطل شغل المجارين ده. وقادر وابوه ياما، انت فاكراني اتجننت؟ اقسم لك بالله المطربين بيحاربوني ياما. طب انا النهارده في الفرح كنت ملعلع، تامر حسني فجاه بعت لي رجالته انتشروا في الفرح بوظوا الفرح. بقى هو تامر حسني هو اللي بوظ لك الفرح؟ امال يعني ابو تريكه هو اللي هيبوظ لي الفرح؟ فوزي يوم ارمي دي، انا كل جاهز هولع. اديني البخاخه بسرعه احسن كاتشة النفس جت تاني. ياما الدكتور قال بلاش سجاير، هي اللي هتودينا في داهيه. يلا يا حلوه، يلا يا ام فوقي، عايز اسالك على حاجه مهمه. عايزاها يا ولد؟ بس انت ما بتتصلش بيا يا امه، ما اعرفش عنها حاجه بقالي اسبوع. طب اطمن على امك بدل ما تطمن على بسنت. يا امي انت قاعده قدامي على الكرسي ومطمن عليكي، انما بسنت غايبه بقالها اسبوع، حاسس ان روحي بره جسدي. بصي يا امه، بصي بصي البراءه يا امه، بسمتك شايفه الجمال. بصي هنا بقى، بصي هنا. اتحداكي لو عرفتي تحددي ملامحها كبني ادمه. جاتك خبت خبتك، خيبت املي فيك. انا صرفت عليك دم قلبي بعد ابوك ما مات، وعلمتك ويا ريتك يا اخويا فلحت. ده انت اهدى علام ايه اللي علمتهولي ياما؟ ده هو حيالة دبلوم فني بريد، وده كان ضد طموحي. اقول لك ياما صوتي حلو، قدمي لي في سياحه وفنادق، تقولي لي لا بريد يعني بريد. ماله دبلوم البريد؟ كان نفسي اشوفك مستجي قد الدنيا. ياما مستجي ايه ياما؟ هو في حد دلوقتي بيبعت جواب لحد؟ دلوقتي الانسان يبعت مسج يترد عليه بمسج يأكد عليها وصلتك المسج، التاني يرد عليه يقول له وصلتني المسج. بقى في حاجه اسمها اس ميم اس، بقى في بليتوز. الزمن اتطور ياما، وبعدين ابنك اتخلق عشان يكون فنان. ستي الحبايب يا حبيبه، يا اغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكل بتشيبة. كفاية بقى، جرعتني في الأمومة، اتخنت.